اكيد بالطبيعه دربي معناها مباراة كبيرة، مباراة بين زوز عندهم تاريخ كبير معناها في الدربيات، donc ما فماش احكام مسبقه. اليوم لقينا adversaire coriace، لقينا adversaire frais، لقينا adversaire motivé، ولكن الحمد لله لقينا بالنسبه لنا احنا لقيت جوارات sur le plan mental حاضرين بالقدا، وذاك اللي قمنا به. برافو، يعطيهم الصحه. ال microcycle هذايا ما كانش سهل، كان صعيب برشا. احنا chaque fois نمشيو نلعبوا à l'extérieur ولا جات l'Étoile في وسط الجمعه وجات derby fin de semaine، مطالبين انك باش تربح. كل يوم قاعد joueur نتاعك تقول عندك adversaire لازمك تربحه و il répond présent. يعطيهم الصحه. نحب نشكر الناس الكل à partir من رئيس النادي اللي ديما موجود وديما اول سوتيان معنا، حتى staff technique، staff médical، المسؤولين، ال garde matériel، الناس الكل، surtout خاصه الجمهور اللي في les deux matchs هذوما اللي تعداو دز d'une façon كبيره برشا. يعطيهم الصحه، بارك الله فيهم. Après tout فرحانين برشا بال cycle اللي عملناه، mais مازلنا ما عملنا حتى شيء. الدوخه هذيا تو نستمتعوا بها شويه اليوم، وغدوه ان شاء الله نعطيو نهار راحه ومن بعد نرجعوا نخدموا، خاطر جاينا série اخرى اقوى من. Bon، انا الحقيقه من طبيعتي ما نحكيش على التحكيم. انا نبدا خاسر وعمري ما حكيت على التحكيم، واليوم مانيش باش نحكي زاد كيف كيف. اليوم كنا نقتلوا المباراه من الاول، يعني فما بينالتي، فما شويه استسهال مع تضييع الوقت، ولكن انا ما نحبش نحكي على التحكيم بصراحه. ما انت خاطر سالتني نحترم السؤال، donc ما يلزمني نجاوبك. المنتدب جديد معين عبد الرحمن مزيان. ان شاء الله يعطي الاضافه، جاي باش يعاون ال groupe، وثم محظوظ انه يلعب في الترجي الرياضي التونسي، لانه الترجي tremplin كبير اللي تعطي افاق كبيره لاي لاعب فيه.